حزنتي وروحوا عليك وليداتك، حزنتي وروحوا عليك يا قسنطينة. يا حاصر على ملاية قسنطينة، لبست على الباي العزيزة علينا، لبست على الباي باي قسنطينة. يا سيدي راشد مولى القبة، وينو مديار عرب والمحبة، وينو مديار عرب يا قسنطينة. يا سويقة وين وما قعدتك، حزنتي وراحوا عليك وليداتك، حزنتي وراحوا عليك يا قسنطينة. قسنطينة أزول في اللون، مرحبا يسون، مرحبا بكم pour cette seconde troisième vidéo تاع اليوم. قسنطينة رابو سيسانك، كنتو تسمعوا في une chanson تاع قسنطينة. كونستانتين كيما تعرفوا c'est la capitale de l'Est algérien. Alors donc علاه قسنطينة؟ Parce que راح نتكلم على la ville de Constantine. Déjà هنايا j'ai ma famille à Constantine. Donc علاش غنتكلم اليوم على قسنطينة؟ ماهوش على الرياضة ولا على حاجة، mais نهضروا على قسنطينة en elle-même، على la ville. واحد السيد من قسنطينة، وهذا جزاه الله خير، يعني انسان يعطيه الصحة السيد هذا. انا تمنيت يكون parmi les élus تاع البلاد هذه، ولا يكون في جمعية ولا منا. قليل الناس اللي يتولهوا الحوايج كيما هادو، اللي normalement c'est un citoyen ما عنده ما دخلوا فيها مشاكل كيما هادو، لو كان ماهيش دارو ماهيش منا، mais un citoyen يبين باللي عنده civisme السيد هذا، ويعطيه الصحة بارك الله فيه. Il a alerté les autorités نتاع قسنطينه، فيديو دارها وين نعت لهم باللي هذه قنطرة سيدي راشد، ولا يعيطوا لها قنطرة الهواء، ولا قنطرة السبيطار، اخرين يقولها كبير ولا ما باليش، راهي في خطر. هذه قنطرة الهواء هذه تشوفوها، هذه كنتو تشوفوا فيها قبل في الاخر، في خطر. علاش؟ Parce que ما كانش صيانة. انا جاب لي ربي ما كانش صيانة، جاب لي ربي ياه. والسيد راهو عنده الحق، وانا نزيد ناكد على الشيء اللي قالوه السيد هذا. وغدوه بربي ان شاء الله الحد نكلم les autorités de Constantine، من بينهم l'APW، président l'APW، ورئيس البلدية والولاية كامل، نخلي لهم الخبر غدوه ان شاء الله بحول الله. دوك تشوفوا la vidéo اللي دارها السيد هذا، وين بدات ترشى هذيك الاخر، on dirait الناس ما تجيش ما تشوفش، ما خلوها ملي داروها، ما عرفتش شكون دارها قنطرة الهواء هذه، ما نعرف فرنسا، ما نعرف شكون اللي دارتها. من تما خلاص الناس تمشي، الطوموبيلات تسركل، on dirait مانيش فاهم انا كيفاه ما كانش الصيانة، l'entretien، je sais pas كيفاش. يا ناس حتى اذا ما تنجموش نتوما ديروا l'entretien، اتصلوا بفرنسا يا خويا، يجيبوا يبعثوا لنا الناس اللي يعرفوا، يجيو هما اللي يعرفوا شي، وعندهم ال plan تاع قسنطينه، وعندهم من يجيو يعدلوا لنا، يشوفوا لنا l'affaire قبل الكارثة. تسناو حتى تكون كارثة باش من بعد قال لا غالب ولا شي هو هذا. C'est quoi هاد التمسخير هذا نتاعكم؟ مانيش فاهم انايا والله، je n'ai rien compris. غدوه de toute manière je vais appeler ونشوفوا ترى قد قد علاش، pourquoi هذا الشيء هذا، علاش كيفاه نخليو حتى حاجة تريب يا ابن عمي، اي حاجة نخليوها تريب، pourquoi؟ انا je n'ai rien compris والله العظيم، سمحوا لي يا ناس، والله je n'ai rien compris. اي حاجة ما نروحوش نديروها l'entretien، نخليوها حتى تصرى الكارثة ومن بعد قال الله يا ربي كاتبه كاتبه. ياك انت اللي كتبتها، ماهوش ربي اللي كتبها، ياك انت. سبحان الله، تقريبا حتى نغوثوا يا ابن عمي، حتى نضربوا نعيطوا. انتم وينهم المسؤولين تاع القسم تاع la ولاية de Constantine؟ وينهم les élus هذو؟ وينهم ال maire هذا واش يدير؟ وينهم l'APW؟ وينهم directeur تاع كيف اسمه تاع l'équipement ولا directeur اللي حاكم les infrastructures هذو؟ وين هماك؟ وين هماك؟ ما كان حتى واحد يتولى، حتى يجيكم un citoyen مسكين من ها خلاص باش يصور لكم الحالة ويقول لكم ها جماعة attention. احنا ما نزيدو نحذروا، احنا راهو نزيدو نحذروا ونزيدو نحذروا باش ما تقولوش راكم ما قلتوش. وبربي ان شاء الله peut-être je ferai un papier en ce sens sur le journal. بربي ان شاء الله je vais avoir des photos، je vais faire un papier sur le journal باش نحط لكم على مسؤوليتكم يا الناس يا مسؤولين. غدوه تصرى كارثة راكم انتم اللي تواجهوا العداله، انتم اللي ما دخلتوش ودبر راسكم. الله يسهل عليكم. ما يقوليش واحد l'APW، واحد يقول لي، كل واحد يتحمل مسؤوليته، كل واحد يتحمل مسؤوليته. هذا ما كان، دبر راسكم الله يسهل عليكم. Alors تات الوالي تاع قسنطينه يا ابن عمي، وتحبوا الناس تموت ولا واش؟ تخليو حتى غدوه الصباح الله لا يقدر تجي فايتين طوموبيلات ولا ما على باليش، ولا الناس عاقبين كما قال واحد طيح على الاخرى تقتل الناس كاملين كما قالوا شوف شوف طفل صغير قادر مع عمو يطيح. مش لعبه يا جماعة، مش لعبه يا صاحبي. عيطوا انتم ماكمش قادرين، عيطوا les ingénieurs من فرنسا جيبوهم سلكوهم اخويا، خليه يخدموا، جيبوا سلكوهم. واذا ما عندكمش ما نجموش نمسوها، لازم autorisation من فرنسا، عيطوا اطلبوا autorisation من فرنسا، اطلبوا منهم. قالوا ولدي لازمنا نعدلوا الحية لا تطيح تنهار غدوه الصباح ويموتوا الناس. سبحان الله العظيم. Quand même تبعوا معايا la vidéo هذه. السلام عليكم. Bon، راني جيت نصور قبل وقوع الكارثة، قبل ما تصرى حاجة danger. اللهم اني قد بلغت يا ناس. شفتوا le pont هذا تاع l'ascenseur، شوفوا الحالة الكارثية اللي وصل ليها. شوفوا معايا، ها شوفوا هذه وحده راهي رشات الارض. شوفوا زيما من المطر والعوامل الطبيعية. Les câbles هادو لهنا شوفوا زيما، ها لو كان طفل صغير مع والديه والله يقدر يدخل منه يطيح. هذا نداء للسلطات المعنية بهذا الامر، ماذا بكم تجيو تخدموه في اقرب وقت ممكن. شفتوا اقرب وقت ممكن، لانما الخسارة هذه راهي قادرة توصل خسائر مادية وخسائر بشرية. الخسائر المادية راهي للدولة مش مليحة، والخسائر البشرية قد ربي لو كان mauvais ولا كش ما حكاية قوية والله بلا ما ندخلوا في les détails. الله اللي يشوفنا روعه. ان شاء الله النداء تاعنا يوصل في اقرب وقت ممكن تجيو تخدموها. والسلام عليكم. السلام عليكم. Bon، راني جيت نصور قبل وقوع الكارثة، قبل ما تصرى حاجة danger. اللهم اني قد بلغت يا ناس. شفتوا le pont هذا تاع l'ascenseur، شوفوا الحالة الكارثية اللي وصل ليها. شوفوا معايا، ها شوفوا هذه وحده راهي رشات الارض. شوفوا زيما من المطر والعوامل الطبيعية. Les câbles هادو لهنا شوفوا زيما، ها لو كان طفل صغير مع والديه والله يقدر يدخل منه يطيح. هذا نداء للسلطات المعنية بهذا الامر، ماذا بكم تجيو تخدموه في اقرب وقت ممكن. شفتوا اقرب وقت ممكن، لانما الخسارة هذه راهي قادرة توصل خسائر مادية وخسائر بشرية. الخسائر المادية راهي للدولة مش مليحة، والخسائر البشرية قد ربي لو كان mauvais ولا كش ما حكاية قوية والله بلا ما ندخلوا في les détails. الله اللي يشوفنا روعه. ان شاء الله النداء تاعنا يوصل في اقرب وقت ممكن تجيو تخدموها. والسلام عليكم. Voilà كيما شفتوا انا نحيي الساعة هذا المواطن هذا على الغيرة نتاعو على بلادو. راكم تشوفوا مواطن مسكين ما عنده حتى علاقة، ما هو لا خدام في البلدية، ما هو خدام في الولاية، ما والو، وكلاه قلبه وجا شاف مسكين parce que على بالو راح تكون كارثة. والناس خالصين من عند الدولة يا ناس، خالصين والله لا على بالهم، والله لا على بالهم. واش يستناو؟ يستناو حتى تطيح المصيبة، يموتوا الارواح ويموتوا الناس، ومن بعد يقول لك قدر الله وش فعل من فعل، ويهضروا لي هضره ال comique نتاعهم، يهضروا لي هضره نتاع ال comique، قدر الله ما شاء فعل. يروحوا نقول لكم كلمة ما نعرفوش شي واحد، الناس تهرب كامل. روحوا تخدموا ولا خليو على بلايصكم اصاحبي، خليو بلايصكم. يا بن عمي واش بيكم هذا؟ واش بيكم هذا؟ واش تسناو نتوما؟ Qu'est-ce que vous attendez؟ وين هو l'entretien؟ وين هم اللي normalement chaque mois، normalement chaque 2 mois تروحوا تشوفوا la situation تاع le pont. Le pont هذا الناس كل قديم يعرفوه الناس. قنطرة الهواء هذه، ولا كيما قال واحد قنطرة سيدي راشد، ولا ما عرفتش يعيطوا له، ولا قنطرة السبيطار، ولا je sais pas. روحوا شوفوها صاحبي، روحوا شوفوا. انا غدوه ان شاء الله بحول الله je vais alerter ثاني غدوه les autorités. غدوه نبداها من le maire، la PAPW، الوالي. Je vais les appeler غدوه و les directeurs de l'exécutif، الناس اللي حاكمين، ما على باليش كوما تاع l'équipement ولا ما على باليش. غدوه je vais les appeler ونحطهم عند حدهم. والله غدوه نحطهم عند حدهم. S'il le faut، je vais faire un papier aussi sur le journal باش نحطهم عند حدهم. تصرا كارثه تسلكوها غاليه. Voilà، à tout à l'heure.